يلا عين الماك يا رهيا. ايه. كملي. أتاكل. ايش قد تاخذين فلوس على الشعر؟ 10,000. 10,000. ايه. زين، يلا عيني كملي ادواتك. وين هن ادواتك؟ ذني؟ ايه تمي. إيه. يلا عيني، مثل مال ميسي اريد. مثل ما مساعة اسوي لك. إيه، لان برشلوني انا. اللي كمل بعد مي، خلي مي، خلي كذا، مو بس بالفرشة. ها شنو المي هيجي يسوي تك تك تك. ايه. ايه يلا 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 كمل. هاي شعرك انت مسويته؟ ها؟ مسويته هيك نيجرو؟ ايه. صدق مو مبدعة انت، مبدعة. لا. لا والله، هاي مو رحت انت. والله. بعد مكياج بابا، ما تخلي المكياج للوجه؟